الشباب، شوفوا معايا في هذا الفيديو هذا شنو دارت هذه البنت هذه على قبل الولد اللي كتبغي. شنو سميتك؟ كنزه. كنزة. بعدا الدريه سميتها كنزه. على اول قصة حب في حياتك. صبر صبر، نفكر حيت مهمه. كنت كنبغي واحد الدري في cinquième. ماشي كنت كنبغي، كنت كنموت عليه. المهم سميتو ايمن. ايمن اللي كنت كتشوفني، تحية ليك، راه باقا عاقلة. كنت كندير ليه التمارين، كنت كندير ليه les résumés ديال الدروس. شي كامل. واحد النهار كان عندنا امتحان في SVT، ما عرفتش واش باقي عاقل. بارك الله. اما هو اصلا ما في خبارو هادشي. كنت عندي امتحان في SVT وكان خاصني ن imprimer شي ورقة. النهار اللي قبل انا imprimé ت ديالي، وهو الغد ليه الصباح قال لي ما imprimé اش. وعندنا امتحان مع الجوج، مشيت ن imprimer ها ليه وتسد عليا الباب، وهما دوزو امتحانات وانا لا. على plan. والله العظيم. واحد الحاجة كاع هادي ناضيه. كان كي جلس حدايا في الفلسفة بعيد عليا، وانا كنت كنبغي نجلس حداه، وصاحبتي كانت كتجلس موراه. كنت كنطلبها باش تخليني نجلس وما فهم، ما كانتش كتخليني. كنت كنقول لها نعطيك 5 دراهم الحصة باش تخليني نجلس موراه. والله يا كنت كنعطيها لها. لهاد الدرجة هادي، بارك الله. شحال كنت هادشي شحال. آه يا أيمن، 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 آه يا أيمن. أعطوني نشوف وجه أيمن، أعطوني نشوف وجه أيمن.